بلا مؤثرات صوتية ولا مونتاج ولا إعلان. اشترك في قناتي قد تنفعك في زمان من الأزمان. أخذ يحكي لي جدي يوما أنه كان زمان كان يا مكان، كان هناك إنسان، غير أنه وهو يحكي فجأة تغير الزمان والمكان وظهر نوع جديد من الإنسان. فتساءلنا: من الذي غير الآخر؟ الزمان غير الإنسان، أم المكان غير الزمان، أم الإنسان غير الزمان والمكان؟ إنها معركة غريبة وقصة بسيطة قد تظنها طويلة، لكنها جدا قصيرة في كلمتان: حكمة وبرهان. وبعد تدقيق وبحث واستمعان وجدنا أن الزمان هو الزمان، فلا الثلاثاء طغى على الأربعاء ولا الخميس، فكلاهما هما الاثنان مجرد يومان. والمكان ما تغير، فالعنوان هو نفس العنوان. لم يبقى إلا العنصر الثالث في القصة وهو الإنسان. وبعد تأمل وتفكر وذهاب وإياب واستقصاء واستحسان وجدنا أنه تغير، بل وغير واستبدل الشر بالإحسان. مارس الشر يوما فاستلذ بالعصيان، شرب الخمر مرة فتاه فاستمتع بالتوهان، مارس الجنس أخرى فوقع في حبائل النساء والصبيان، فأعجبه الوضع جدا فأنشأ صداقة مع الشيطان، وأخذ يعيد قصة قديمة سقيمة مؤلفها صديقه الشيطان، فأعجبته نفسه يوما فوقف فقال: ما هذه الأرض السوداء التي لا تناسب الإنسان؟ هيا يا قوم قوموا غيروا لونها الأسود هذا لكل الألوان، ألوان الطيف تارة، ألوان العهر أخرى، بل واتخذوا أخدان. ثم قال مرة أخرى: ما هذا الهدوء الذي يناسب الإنسان بل والحيوان؟ هيا يا قوم قوموا غنوا لحنوا واصنعوا الموسيقى واعزفوا كل الألحان، حلال أو حرام لا تعبأوا، فلا زال لدينا الوقت ولم يأن الأوان. لكنني في الحقيقة الآن وأنا أؤلف هذه القصة سئمت وحزنت وبكيت، وللقصيدة بقية في زمان من الأزمان، بلا مؤثرات صوتية ولا مونتاج ولا إعلان. اشترك في قناتي قد تنفعك في زمان من الأزمان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.